في الدار، جابوها كي قطو فار، وقدو شدو عقلو طارو، وغرامو في جوزيفي، وغرامو في جوزيفي. العمري يا عمر الحرام، تحلم باش تولي star، زوانية من الكبار، تسمح تسد الودنين، العيشة بنت الكار، عقلية دار سبيطار، تقرا عجوز تدي الخبار، تقرا وتقري الخبير، توصلك ويا نهار، فيها ليا والنوار، فاطمة بكل اختصار، مشلولة راسو يدين، الهوارية bizarre، ذوي الدور والضرار، spécialité في النبال، تعرف سر العشابين. في وسط الريح والغبار لحقتها ملولو retard، لوحة لصق فيها مسمار، وجحا ولا بودنين، صابر فيهم اللي صبار، ما تخفاش عليه صرار، يفهمها غير بالانظار، غافل ويبعد في العين. يا ولد امها، جبت لك قهيوه. اقعد يا خديجة اقعد. انا راح نقعد يا ولد امها. يا ربي، وش بك يا البوتالي يا ولد امها؟ وش بيك راك في الحالة هذه؟ عليه انا كي نشوفك في الحالة هذه نقول هموم الدنيا كلها هبط على راسك. ليه واش صرا؟ شوفي يا خديجة اختي. إيه؟ انا قررت نبيع الفيرما. ليه البودالي ولد امه؟ ليه واش بيك هذا، هبلت ولا؟ كيفاش تبيع الفيرما هذه؟ كاش واحد يبيع ارض جدادو؟ ما قدرتش يا بنت امها، ما قدرتش. تقول ما ظنيت، ما ربيت، ما عندي ولاد. وزيد من نهار ماتت كوثر صمتت لي المعيشة. كوثر الله يرحمها ويوسع عليها. وزيد البودالي، انا نقول لك كلمة واحدة وهاني قدامك، لو كان تبيع الارض وتبيع الفيرما من اليوم ماني اختك ماك خويا. هاك بعت الارض البودالي، نديروها بعتها، ومن بعد وين رايح تروح؟ نروح عند ولادي. ياه انت ولا غنية انت يا البودالي، تروح عند ولادك كل يوم هاز قشك وها حاكم ليك كار وتدور لي من مدينة لمدينة، مرة في الجزائر ومرة في وهران ومرة في سطيف ومرة في تيزي وزو ومرة في الجلفه. هكذا حاب. واذا ما صلحتليش عندها نروح لولادي اللي في الخارج. عندي زوج. عندك زوج؟ ما قبلكش هنا تروح للخارج، وراح تقبلك هذه اللي في الالمان وتقبلك اللي في الانجليز. تاني انت هي. نروح لبنتي لويزا في كندا. إيه دوك رحت نكست ليه خلاص. سما خديجة اختي، انا كنت مداير خطه في راسي. إيه؟ جيتي انت فزتيها لي. منين نلوحها لك منا تقولي لي لا، لا لوحها لك منا تقولي لي لا. واش بغيتي عندي؟ روحي اخطيني، اخطيني، اخطيني يا خديجة، روحي اخطيني. خلاص دوك نخطيك. شوف ورحمة بويا ونقولها لك المرة الاخرى، يا وتبيع الارض والفيرما غير هذا الوجه تشتاقه، وزيد بالزايد هاني رايحة وما زيدش تشوفني. روحي هاني رايحة ونقول لك هاني رايحة ن suicider خلاص. بيع الارض تبيع الفيرما دوك ن suicider. والله يا ت suicider غير نقطة. ها تقتلني. جيت منا قلت لها نروح عند ولادي خمسة، قال كاها ظلت تجري في الكار. قلت لها نروح للاخرى، قالت كاها تروح لهيه، نروح لبنتي. اها وين نروح؟ هاني هنا وما تزيديش تدوري بيا. الورد الورد يصفر ويبيض، يلا جوزي فين يا كحيلة الخدين، صلي مدة وسنين من يعرف حبيبك مين. أي جوزي فين؟ ها هذا أوبا. خذي خذي. La reine des vaches. نزيدك. ها محلاك. ما شاء الله. جوزيفين. الصبرة. الو يا لا لويزا بنتي، واش راكي؟ لاباس؟ بخير؟ واش الحالة في كندا؟ لاباس؟ مني هذه لويزا هذه البودالي يعطيني نهضر معاها. الحمد لله. يا تبارك نهضر معاها ومن بعد نهضر معاها انت. دوك نعطيك صبري. واش راكم؟ واش الحالة عندكم؟ لاباس يعني؟ هي تعاوس على الحالة عندها، واش راهي في الحالة تاعها. الو لويزا، اي انا عمتك خديجة. والله غير توحشتك يا لويزا بنيتي، والله غير حابة نجي، لو كان ما جيتيش بعيدة لو كان نجي على رجليا نمشي. توحشتك. نقول لك لويزا اقعدي تقراي وما تجيش، نوصيك ما تجيش هنا حتى تكملي قرايتك، ما عندك واش تجي ديري هنا. اطلقني. كنت تروحي نشري لك انا البي، روحي عندها وروحي نتهنى منك، خليني نهضر مع بنتي. الو يا عمتك كيما تعرفيها يا اخي، هاي موالفه دايما تعيط. اسمعي قولي لي ثم اخي الحالة مليحة. يا تقول لها كلمة واحدة برك ونروح. خليني نهضر. يا نقول لها برك واحد الكلمة، عندي سر بيني وبينها تنهضر معاها شوية. تاكلوا مليح. يطلق هنايا اللي هذا سيطر عليا، اطلقها يا البودالي. قلت لك اطلق. شوفي بيك هذاك البودالي يهبلني. لا استنى نقول لك ما تجيش. او راح قال لي ندير لك البيه ويكذب عليا برك، والله ما يشري لي البيه. هيا الو لويزا بنتي، ما تشوفيش لعمتك، اروحي اروحي بنتي، اروحي تعقبي معنا ايامات هنا رايعين. اروحي بنتي، هيه انا نستنى بنتي. خديجة علي روحي اختني، خليني نهضر مع بنتي. امشي على وجه ربي، روحي اختني. نروح نخطيك، ديما تحاوس فيا. ها اقعد فيها وحدك، ديما تحاوس فيا، اقعد فيها وحدك المشحاحه. الو لويزا، شنو لو؟ عيطوا لك لولو، رحت ليه ولا عيطوا لك لولو؟ الو الو الو، راح ال réseau يا الو. يعني مصيبة، راح معاها الشغل. هاتي القفه تاعي نسيتها، اطلق هنا، ندي القفه وندي الشا وندي ال réseau، هقعد فيها وحدك. لطيف اللطف به بلاني رب العالمين. هذه اختي هذه. يرحم والديك يا صبر على المقروض هذا. حط واش تفهمنا؟ ما تاكلش حتى تقول لي واش وعدتني. نسرج لك العود. واش من عود؟ الازرق. صحيح. هيا روح. يرحم والديك. حبس. شحال ندور به؟ درجين. لا لا لا. ايه نص ساعة. non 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 قدام حبها مع 10. 10 دورات. هيا روح هيا صحتك. يرحم والديك يا صاحبي، والله الله يرحم والديك. نحب الوقت بعد نخليك عبيت جوزيفين. ثاني. سنية سنية. روح silencieux برك. يرحم والديك يا صاحبي. توا صبر خويا، لكن تو نتاع سيد بوديري ما نعرفوش، انا مش خالتهم. انا ما نعرفهمش بالسبعه. نعرف فيهم 5، خاطر الزوج راهم عايشين في l'étranger. وين؟ كاين وحده في الانجليز وحده في الالمان. في التليفون، انا ما نقعدش هنا. الو سو، وين جبتني لهنايا؟ ما نقعدش هنا انايا، كاين البقر، كاين الكلاب، كاين عفايس bizarres. ما امنش حابة نموت هكذا انايا، مازالي صغير. لا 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 لا، ماما عاوزتني، ماما عاوزتني. خلاص ما نقول لك عفسه، انا حنقعد لهنايا وندخل directement ال chambre تاعي وواحد ما حيشوفني، ولينا نخرج في الليل ناكل وحدي هكا كي نهبوله كي الطوبات. دوك تشوفي. Non ما تجينيش les diamants، حتى ال diamant ما حيبلعطني. Non ما كاش عيشوش. Non ciao. ما عايشة واش جابها الفيرما؟ فاطمة لازم تعرفي عايشة علاه جات. اقلبها. بابا العمرية يا فاطمة، انت بوسك توحشتك. العمرية واش راكي؟ ولا انا كنت جاية العين فوار ومن بعد بدلت رايي. ليه؟ Très occupée. انا ثاني كنت جايتك للجلسه باش نشوف هذيك الحجرة المباصيه هذيك وما كتبتش. عملتي مليح. ليه؟ كون جيتي كوني وجدت لك فطور زايخ. العمرية جيتي وحدك؟ ايه جيت وحدي. على بالك باللي راجلي شعبان ومسلم عليك، على بالك انت يشتيك ويقادرك، il est trop occupé او يجري لي على جال الالبوم الجديد اللي راح نسجلو، راح ندير فيه 50 غنية. Comme moi. حتولي تغنيه؟ مش حندير لك بلاصتك. Comme moi انا زوجي مولا بيتي تاني très occupé، ما عندوش الوقت مسكين. وقال لي روحي الفيرما، يعني تهلاي في خديجة مسكينه حكمها الزهايمر. Même انا قال لي روحي للفيرما parce que الفيرما تمد لك l'inspiration، فيها l'oxygène، au même temps قال لي باش تدي دعوه الخير من بابا البودالي. قلبه مليح على بالك ولد فاميليا. تهبلني انت تاني. تمشى ماكش تعرفه. حيا راهي خاوية هنايا، ما كان حتى حد. اروح هنا تبعني. بغوني. ما تهبلنيش. ما كان لا استقبال، ما كان حتى حد غير انا وياك. على بالي راك منرفي. شوف فيا. قعد عاقل. قلت لك ندخلوا حنا زوج، هذه هي الخطة، ومن بعد نكملوا la suite. La famille كاع نجيبوها. شوف هاني نقول لك ساعة في نيخي ما غادي نبيكيك، ندير لك لبره جديدة نفاصيلك على mémoire، ردك à zéro. غوني. هاكا نبغيك. Viens. الله يبارك. نوض الزيتون. هاي غراك الزبر، يعني عطاك قلبك تخليني لهنا وحدي. لا معنا معليش، هادو هما العوايد. زادو شراو الهكترة، زرعوه كاع الزيتون. الله يبارك الله يبارك. فلانة مقارين نلقى واش ندير. لا معنا تخيك الزبير طويلة راه في الليل، لو كان يطول عليا انا ما نقدرش نقعد هنا وحدي، غنخاف. يا خساري والوقت المسلسل. مسكينه البارح كاساندرا زعفت راحت عند يماها، وهو المسيو نشري راح يشالي عند باباه في ال château. اللي ما تشوفوش دير فيك. اوه شبيك اللطف، تقول هم الدنيا على راسك. بسم الله. هموم الدنيا كاملة على راسي. يا لطيف اللطف. شنو ابو ديلي؟ ما تقوليش لي سمعت وانا صحيح. انا جيت. نوارية تقتل بالضحك. والله غتكاتك الصباح بالخير. قلت لهم بلي الهواية توحشنا les blagues تاعها وتوحشنا قصره تاع الزينة، وقلت لهم بلي المستوى تاعك طلع صاي رب، وليتي دوكا راكي في الزور راكي. فاطمة لا لا مسكينه، قلت لي بلي الهواريه ولات حاجة كبيرة، الله يبارك العقوبة ليا ان شاء الله. ها الهباريه خوتي زيدي احكي لنا blague واحدة اخرى الله يسترك. لا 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 لا، داينا العمرية وحق ربي كرشي وجعتني من الضحك. انا بروحي راني عيانه من ال voyage، نقول لك الصح الصح. لاله زنوبه، انت ربي قولي لي، فهميني برك، واش راكي ديري في الدار هذه؟ نعم لله، انت ليش قاعدة تعمل هوني؟ يا حليلي، انا واش راني ندير هنا؟ سمعي سمعي يا مندوبه، هذا الدار هذه اي تاع بويا وتاع خويا، انت اللي واش راكي ديري هنا؟ وانت زاده، انا قاعدة في دار اختي. إيه، راك تسمع فيها، دوك ولا دار خوتها. شنو؟ اي دار اختي، ملا شنو؟ شكون اللي قال لك دار اختك؟ بوديلي، احكي معاه. زنوبه، درك نتفاهم معاها، درك نفريها. على خاطرك ها. خاطرك. بسلامة. اسمع ولد امه، يا يفيق مع روحك، انت وش بيك؟ اسمع، لا خليت هذا المندوبه قاعدة معاك ورحمة بويا انت كلك راسك. مرحبا يا مرحبا يا مرحبا، زارتنا البركة يا سيدي. يسلمك يسلمك. اوه، محليها لمتكم، قداش عندي مريتكمش. تبارك الله تبارك الله، كي تتلموا نصلي على النبي. سبحان الله زنوبه، كنت نهضر عليك، قلت لهم بلي ما بغاتش كاع تكبر، قعدت غير صغيرة. انا متاكدة ما تقول عليا كان هكا. شنو احوالك يا هواريه؟ الحمد لله يا ربي. وشنو احوال وهران؟ لاباس، سلمي كاع عليك. هي لله، واه واه، لاباس. الحمد لله. وانتي لله عمرية، شنو احوالك؟ الحمد لله في نعمه، يعيشك. فنة، اوه ليك غيبه يا لله. يعيشك. على بالك ال rouge à lèvres تاعك عجبني، عطيني الماركة من بعد. مش عامله rouge à lèvres، انا رباني. تاوس، شنو احوالك؟ زول فلانه زنوبه مش تيلي لاباس. إيه، ازول فلام ازول فلام. سلمك. هواريه، علاه جيت؟ انا؟ مش انا، انت. إيه، انا جيت نشوفكم، توحشت عمي البودالي، قلت نجي نطلع عليه. لا يوريك ما يوحشك يا لله، انت توحشنا والبوني زاده توحشنا. ايه البوني، هذاك مسكين ما ينجمش يصبر بلا بيا. أوه، وخوه خليته وحده؟ ايه، خو خليته وحده هو. هواريه، هات الصحيح. اه صح، لا هي في الحقيقة زعما تناوشت انا وراجلي على واحد الكلمة وقال لي روحي عند بويا و même temps نسيه وقارعيني تما تنجي نديك. يا مرحبا، معناها غضبانه. تشبه لها. تشبه لها. عمرية، وانتي جابك يا عمري؟ الحمد لله يا ربي، توحشتكم، توحشتك انت وعمي بودا اللي قلت نجي نشوفكم، وعباك بلي انايا كنت نكتب في واحد الكلمات تاع واحد الاغنية جديدة ونغني وندندن فيها، ويجي شعبان ويدفق لي القهوة فوق الورقة. تكونوا جيت معايا جيت هنا. وانتي زاده غضبانه يا لله يا لله. فاطمة. يا عمري يا عيون فاطمة. وانتي شنو اللي جابك؟ انا شوفي، انا ما نقول لك ما ندس عليك، انا مشيت داوست معاه ولا زعما درت قشي وخرجت ولا لا، انا هو اللي داوسني وقال لي ردي قشك وروحي عند بويا. يا ناري، مظلومة يا لله يا لله. مرحبا مرحبا. اي داوس، اجا للصحيح طول. نكيني. ايه كميني ايه. نكيني زنوبه، الحمد لله، يعني انا والزبير يعني كل يوم la bagarre. ضربنا هكذاك شوية، قال لي روحي لداركم، بان جيت لدارهم. طاول كاع ما تخليش. يا مرحبا، محلاكم محلاكم. كيف ندير انا؟ راه نحاوزها. حاوزها هي، واش قاعدة دير هنا؟ المهم خلاص خلاص خلاص، درك نبيع الفيرما وتتهناو كل ما تقعدي لا انت لا انا لا هي. كيف هذا تبيع الفيرما؟ شكون اللي قال لك تبيع الفيرما؟ انا نقول بيع فيرما، انا اللي نقول بيع فيرما، انا اللي نقول بيع فيرما أنا. بيع الفيرما، هاني رايحة، هاني رايحة نسويسيدي، هاد الخطرة رايحة نسويسيدي تاع الصح، اقعد فيها وحدك. اسمع البوداليه، ما تلعبها لي ما والو، سمعت ولا؟ يا رحمة بويا غير هنا يموت قاسي، تموت ما تموتش، تتغاشى ما تتغاشاش، هنا نقعد. ها بس مهبول، انا نبيع الفيرما تاعي، هبلت انا. دار بويا ودار خويا. روحي يا خديجة، روحي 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 يا خديجة. انا نبيع الفيرما نتاعي بنت انا. زنوبه ناقصين ثلاثة توا كنين كان يكملوا يجيو عاد نختم. انا زنوبه شفت عايشه مقبله. بالله والله ايوا. يا مرحبا يا مرحبا بكم، مرحبا فاطمة، واش راكي؟ الحمد لله لاباس. الحمد لله يا ربي. طاوس الزول فلاك يا بابا البودالة مكسيلي لاباس. لاباس، وانت تكزوبير؟ والله الحمد لله. الحمد لله. العمرية واش راكي؟ عمي بودالي توحشتك توحشتك توحشتك. هواريه غاية، راكم غاية كامل؟ الحمد لله الحمد لله عمي بودالي، سبحان الله ما بغيتش كاع تكبر، كاع تخيس خير. مرحبا بكم مرحبا بكم مرحبا بكم. خير ان شاء الله. كنينك غضبانين تعاركوا مع رجيلهم وجايين باش يقعدوا بحذاك. مرحبا بكم مرحبا بكم. هذه هي اللي نحوس عليها انا. بالله هي ماذا بيا انايا؟ هاي يلحقوهم رجالتهم ويتلموا عندي هنا كامل في الفيرما. فكرة والله فكرة. دوك لازم نشوفوا كيفاه نلحقوا الزوج الاخرين اللي في الخارج. والله مرحبا بكم مرحبا. والله نقول لكم انا كنت معول تكونوا كامل هنا، يلحقوا même الزوج الاخرين اللي في الخارج ونذبح لكم عجل، بصح كي جيتوا في خمسة ناني لي ونعجل. الله غالب ما تجيك هكا.